جيجل. الزجاج القانون نص عليه يكون شفاف وما يكونش على يعني على الزجاج اي يعني وسيلة يعني من شانها ان تعتم الرؤية، ولكن احنا دائما نحاولوا نزرعوا ثقافة مروريه في السائقين. وقفنا عده مخالفين وكانت الاراء متفرقة، كل واحد يعبر حسب يعني اراء غير مقنعة او تبريرات غير مقنعة. بالنسبة للقانون، قانون المرور 01.14 اللي يضمن سلامة أمن الطرقات وسلامتها، ينص في المادة 48 بلي شريط بلاستيك العاتم للرؤية أو أي حاجة أخرى تعتم الرؤية فهي معاقبة بغرامة جزافية 2000 دينار إلى غاية تسديدها، ومع يعني توقيف المخالفة حتى ينزع هذاك المادة العاتمة باش نسترجعوا له الوثائق. يعني كي يكونوا كيما هكذا même la police تكون شغل رفيقه تاع ال conducteur et cetera et cetera، peut-être ça va donner encore plus envie الواحد يبادر معاهم باش ينحي ال fumée et cetera. التوعية حاجة مليحة الحمد لله على هذا، كما نقول لك راهم قايمين بالواجب تاعهم. كاش على بالي بلي ال fumée interdit، انا ولا دروك عرفت بلي interdit وان شاء الله نقلع.